تطلع لك عالية نصيف شالت لي والله يا جماعة اريد اشتكي. ما تشتكين. Audio Jungle. اشتكي وانت سويت يوم من الايام. وين القضايا اللي رفعتيها؟ وين القضايا اللي رفعتيها على الفساد؟ Audio شنو Jungle. سويتي؟ اذا انتم وحدك معينة 4900 جندي وضابط، وبعدين لفيتوها انتم ويا القضاء ولفيتوها على المقاتل خالد العبيدي. بنت اختك معينتها على الكلية الطبية العسكرية، تاخذ تدرس ومتعينه على نفقه وزارة الدفاع، وهي لا معدل ولا استحقاق. دي كافي، خلينا قاعدين وساكتين، ما عرفناك. بزمن صدام سنية، بزمن النور المالكي الشيعية، تلطمين ويا اللي يلطمون وتزكين ويا اللي يزكون. ما تقول لي شنو في مش كافي عاد؟ انتم كم واحد وياكم، ابعدوا خلونا نحكي ويا الرجال ويا النسوان الصدق يمثلون اراده الشعب العراقي. وتريد تشتكين علي اشتكي، مرحبا، دعاوى انتم ولا انت وحنان وغيرك اللي طلعت لي هسه. حنان قامت تقيم الزلم وتقيم الناس. لا، احترموا نفسكم واعرفوا تاريخكم عاد. هذا مو اساءة، هذه رسالة حتى كل واحد يعرف مقداره.